احرار. نتمنى لكم تكونوا على خير وبخير. خاصنا نتبخروا خوتي، لان راه قال لكم الملك فهمتيني الحساد فهمتيني والعين الحسود فيها عود فهمتي. اذا خاصنا نديروا مجمر نتبخروا حتى حنا ونديروا شي خميسه، نعلقوا شي خميسه فهمتيني باش ما فهمتش اخو علاش هذوك الجنرالات ماشي الجنرالات نسيت الكبرانات علاش كتحسدونا ما فهمتش. خصنا دابا نعلقوا الخميسات ونبخروا الدوله البلاد كلها. علاش ما نديروش وزاره ديال الشؤون التبخاريه، وزاره الجوي وحصاله اخر جا الوزاره قالت تبخري في الدنيا وعلقوا في الحدود واحد الخميسه باش يبغوا يعينونا الكبرانات فهمتي، يقولوا لهم ديك اللعبه ديال امين المدعين باش ترجع لهم زعما هما. شوف اخويا هذا الموضوع انت اليوم غادي تشوف مغربيات فين كيمشيو يديروا لا هوت بروستيتيسيون، الدعاره الفيب فهمتيني، اللي حاسدين على بيان سور حتى هي. دونك شي سعاد ندخلوا في الموضوع مباشره. الخوت راه غادي كاين الصور كاين يعني حتى نجبدوا لكم جوجل ايرث. المهم سعاد هوليو دو بروكسيميتيزم ماروكان او كوت ديفوار، بمعنى محلات ديال القواده ديال عاليه دو كلاس فهمتيني في ابيجان في الساحل العاج. اذا هنا اون اودور دو داكار كيقول لك هنايا كاين ريحه الكاكاو تما بالزنقه غادي نتوما مشى ديك البلاصه. هو عطيك حتى العنوان فين كاين الزون 4 ديال من لا كومون ديال ماركوري في ابيجان. كريستيان لو غارديان دو نوي بوركيناوي، يعني الغارديان ديال الزرقاء ديال الليل. شو واحد السيد شاف عنده 65 عام قال لك تقريبا ولا داكشي. المهم دو كارتي انتيرومب سون جون دو كارت، ناض كيلعب الكارت ولا داكشي ومشى لواحد الكات اللي هي بالدجاج فيمي وداكشي ديال فهمتيني بول لونجفان دون رويال سونا. وهذيك الزنيقه ما مسمينهاش فهمتيني كيسميوها لو ماروك يعني المغرب، كيسميوه المغرب. ها جا المغرب لا تجي كيقول ليه فهمتي، بمعنى علاش ما معنى ان المغرب باش شبهوا المغرب بدار الدعاره دار القحاب. اعتذر الا كاين شي واحد معاه اختو ولا موز بدون خصنا نسميو ولا شي بمسميات راه مغاربه خلينا ديك الهضره ديال قال لك سيدي لونس لو غارديان. قال ليه الغارديان قال لها المغربيه لا تجي فهمتيني، يعني قال لك وكانه كاين واحد ديكوباج جيوغرافيك دو لا بروسيسيون، كان كاين واحد التقطيع جيوغرافي ديال الدعاره. يعني المغرب ولاو كيشوفوا فيها الدعاره كيشوفوا فيها. هادشي علاش عزيز الناس سي الملك هذه ما كتباتهاش لك اختك في الخطاب. يعني واحد الطريف من المغرب راه داوه لبلاصه اخرى فيه داكشي اللي كاين في المغرب. ها هو géographique de la prostitution, comme si dans ces deux rues qu'il protège depuis 30 ans. قال لك هذيك الزنخات اللي كيعس عليهم هذه 30 عام فهمتيني، كاين واحد الطريف ها هو ان بوتي مورسو دو تيريتوار ماروكان. كاين واحد الطريف من الاراضي المغربيه يعني التيريتوار يعني من المغرب امبينيترابل او بريسك ما كيدخل حتى شي واحد الا من اجل الشهوات واللذات فهمتيني. وكيدخلوا ليه غير العرب الاكثريه، العرب الشرقيين داكشي اللي كيجيو تما اللي هما بريفيليجي فهمتيني. قال لك سيدي لو كونديكتور الليباني الشيفور اللبناني عنده 38 عام يتاكيو ديفون الميسار كيستقبلوه قدام الكباري ياك بلونكي اونتر لي دو رو اللي جا ما بين جوج زنقات، شد على جوج زنقات. Il salue un homme vêtu en uniforme de force républicaine de Côte d'Ivoire كيسلم على واحد الراجل اللي واخد لابس اليونيفورم يعني الكسبه ديال البوليس فهمتيني ديال لي فورس ولا ديال الميليتير ديال لي فورس ريبوبليكان ديال القوات الجمهوريه ديال الساحل العاج. بوي يعني بمعنى هذا الشيء راه الدعاره راه هي مقننه، وانت غادي تشوف بان حتى المغرب الدوله كدوله مساهم في هذه المسائل هذه فهمتي. باش منين نقولوا محمد السادس باع علينا خواتاتنا وبناتنا من الخليجيين وهو راه بالحجج بالادله ماشي تفليض، راه لو موند الخوت بوان اف ار، راه ماشي لو شوف ما شاف والو، شاف اللي بغا ديالكم فهمتي.
فين خلينا اخويا؟ قال لك هي مرحبا بكم عند سعاد، لان هي سعاد هي القواده اللي دايره هذه المسائل. لو بورديل اورينتال لو بلو بوبولار دو ابيجان، يعني البورديل اللي معروف عندهم في ابيجان شده مغربيه سعاد. ايسي اون بار فرونسي، قال لك باش كوموندي كتهضر بالفرنساويه، فهمتيني؟ كان معسق الحيحه، فهمتيني؟ كيجيبوا مغنيين سوريين دي ستار واعرين، فهمتيني؟ ماشي كيجيو بالتخبيه، لان هادو سي دي بحال دي سواري بريفي كيديروهم، فهمتيني؟ اشوف يعني علاش داكشي العقليه اللي عند المغربيه راه واخا ملي كتمشي لدوله اخرى كتصدرها معاها كدا معاها، لان ديك المغربيه شنو علمتوها دير في حياتها؟ علمتوها شي حاجه؟ شنو علمتوها؟ علمتوها الدعاره والتقحبين وديك المسائل صافي. اذا انت هي راه كتمشي دير داكشي في دول اخرى كي تعلمها دير في حياتها. زيد اخويا اون ستار دون سون بيي، هو ستار اللي كيجيبوا لي ستار، فهمتيني؟ كيغني لهم ما بين الشرقي والدبكش اللبناني. قال لك اون بوند دو في سو ديرونش لاسيفمون سور لا بيست، يعني واحد العدد ديال البنات كيتلاحوا على لي بيست يبقاو يشطحوا، راه بيان سور اللي كيتكمي في الشيشه في البار كتكمي في الشيشه في البار. اذا لا بريستاسيون سيكسيوال بشحال كيمشي؟ ماشي كتبات معاك واحد كتخلص عليه 150 اورو 152 اورو، فهمتيني؟ الا درتي 100 فرون، فهمتيني؟ ديال افريكان غادي لا باس ياك. ال سون لا لي بروستيتيسيون ماروكين دابيجان، راهم تما العاهرات المغربيات ديال ابيجان ياك. بلكي سور لوغ طالون ايغو اون مينو جوب، يعني كيكونوا مقزبين ولا فهمتيني؟ حنا غنشوفوهم في التصاور، لان كاين التصاور جبدتهم داكشي، ولا لي روب ترونسبارون داكشي كيبين، ولا شي بعض المرات كتلقاهم غير بالسليب والسوتيان جالسين في البار. زين افتخر وتفتخر اخويا المغربي وافتخر. قال لك غيوني بوغ ريدوير لي ليباني مي اوسي سعوديين، اكثريه ديال لي كليون ديالهم وهما لبنانيين والسعوديين والاماراتيين، وكاينين حتى لي مغربان، فهمتيني؟ بمعنى توانسه الجزائريه ولي مغربان. سي سكور دو لوكس، هاد اتابير القعاد ديال لوكس ولا تقدر تسميهم كوم ال ام ا سو ديكريغ اونتر، هما كلهم عندهم ما بين 22 عام و 30 عام، كاين شي وحده فايته 30 عام، فهمتي؟ وكلهم بيان يعني في لا فورم ديالهم وداك الشيء، ماشي دوك نو خاصها تكون كدير سبورت، تكون لاطاي، تكون بزاف ديال الحوايج. ها هي كتمشي كيف قلت لكم قبيله. سي تو بريفير لي غانيان ولا لي نيجيريان، الا بغيتي دوك غينيا ونيجيريا واللي ديالهم هما هذوك ساويين قل، المغربيات دايرين الثمن تما، فهمتي علاش؟ كيمشيو هذوك اللي مطرودات من الحمارات ولا دوك اللي سميتو، اللي كيمشيو لهنايا هاد لي كوان اللي ما معروفينش بزاف، كيجيو لهم غير واحد لا كليونتيل اللي هي لا هوت غام. شنو اخر؟ قال لك السيدي ديديكات لي فيغوف ال سادابتو، كيتصادابطو مزيان لي ترونزاكسيون باس باغ سعاد، كاع لي ترونزاكسيون سعاد هي اللي كتخلص وكتارونجي وتجيب المغنيين وتجيب الكليان وتجيب البنات، فهمتيني؟ هي اللي كتكلف هذه المسائل كلها. الفيكس لي بري هي اللي كتحدد الطريفه، كيف كل سميتو دو بوان باس لو سواري. الوغ لو دو بوان هي كتبدا يعني سميتو لا سواري بالشرقي، عندها ريستورون تما، فهمتيني؟ مع خوها هو اللي شادو ليه تما مسيو محمد الياس سيمون، كيعيطوا عليه سو ميم اندرو اورغانيز دو ريبا دو ريبتيف دو جون. وقال لك هذا المحل يعني كيدير حتى في رمضان، يعني كيفرق الفطور في رمضان. انت المسلمين في رمضان راه قاله ما تقالوا كيفرقوا الفطور، وموراها من يودن راك عارف لحشي. هذه سبب لو سومي دو لونيون فاميل دو بري دا بروستيتيسيون. قال لك لافير دو فامي اني il y a presque 20 ans، هي راه هذه عندها اون افير دو فامي سي محمد، بمعنى هذا مشروع حياه العائله ويراتي نخليوه والله الله على وليداتنا ونزيدو شنو ما خليتي لهم.
هي من مراكش، من أسومة مراكش يعني. وراه ما كايناش غير هادي، راه كاينين بزاف من هادي اللي كنهضروا عليها اليوم، غير هي ديك الطوب اللي باينه عندهم تما في ابيجان. اما راه كاينين المغربيه تاع الجهات دايرين ديور الدعاره وكيبيعوا التقحبين ويبيعوا ريوسهم ويبيعوا البنات ويبيعوا المسائل كامله، وهذا الشيء معروف عندهم. وذاكرين واحد العدد من الجرائد بما في ذلك حتى الجرائد المغربيه باش نكونوا فاهمين. هذا هو اللي كيبين لنا السي الهالك اللي هلكتي كل شيء. ذاك النموذج التنموي ديالك والنماذج التنموي والمخططات الالوان والاشكال فهمتي، الازرق والاحمر كاع كلشي الالوان درتي عليهم شي حاجه ما كاينه. شنو هنا مريم هي شي رجعت عندهم شي وحده كتقرا عليهم تما، قالت لك لي ريزو ديال القواده. هاهي اورابيل دي قواده، لان هادو سي با دي ريزو اللي هما يعني في مراكش. فاش كانت هي في مراكش كانت يعني بحال القواده عندنا حنا في المغرب. ملي مشات تما غادي تولي شبه مافيا. علاش؟ لان غادي يوليو يتكلفوا بالبنات، يجيبوهم من المغرب، يديروا لهم دي كونطرا ولا سميتو. اصلا بعدا لا كوت ديفوار طالقه اللعب 3 شهور لاي مغربي يمشي لا كوت ديفوار، ويعني كي عنده الحق يجلس 3 شهور. هي كتمشي تما بيان سور وكتجلس السيده تبيع في راسها تما، تحبل تما وسميتو، وما كاين حتى شي مشكل. والملك فرحان والدوفيز دخل ليه ياك. قال كان عندها شي محل في مراكش هاد السيده اللي كنهضروا عليها، وموراها سدوه ليها. ما معروفش داكشي علاش بيان سور، راكم عارفين شكون غيكون سدوا ليها فهمتيني، لان غادي يدير كونكورونس المحلات ديالو. هو اللي كيبيع الدراري الصغار في مراكش اللي كيبيع. وراكم شفتوا دليل على ذلك النهار اللي جاو الطاليان الصحفيين وصوروا الدراري كيتباعوا في مراكش. واش الدراري ما بقاش كيتباعوا في مراكش؟ باقي كيتباعوا في مراكش. شنو داروا؟ شدوا الصحفيين، حيدوا لهم ماتيريال وجراو عليهم، خووهم المغرب. علاش؟ لانه غيفرشوهم، وداك الشيء كيدخل منه الفلوس. الدوله المسلمه وامير المؤمنين والاكثريه ديال المحلات هما ديالو، وكلشي راه ديالو. دونك حيت هي اللي بيان سور كتورغانيزا، هي حتى elle organise le déplacement de ses filles et leur vie sur place، وكتكلف حتى بماكلتهم شرابهم نعاسهم، يعني حتى السيستيم عندها. الوغ كو سي كونكورون سو ديريج فيغ لو غولف سعود. قالت كاين بزاف ديال لي كونكورون ديالها هي الناس بحالها. شوف الناس اللي كيديروا هادو هاد المغاربه لي زافير المغاربه التجؤوا الى الدول الشرقيه، يعني مشاو الشرقيه. هي لا، هي فضلت انها تمشي للساحل العاج. عرفات بنادم غادي فهمتيني خصو فين يهرب من تما من الجزائر. قال لك راهم كاين واحد 60,000 فهمتيني سيرو لومباساد ديال لي ليباني اللبنانيين اللي كاينين في لافريك تما. شي سعاد اوفر سعاد اوفر سيبورت. قال لك سعاد حلات البيبان ديالها في 1997 فهمتيني. لو سوكسي اي ايميديا في بلاصه طلعت. سي نورمال. شنو حلات البيبان؟ ما معنى حلات البيبان؟ يعني سعاد مشات تما هزت رجليها. يا راه سي نورمال الا هزيتي رجليك في البابا يتم ديز يقول لك شنو كيفاش شنو تما. سي نورمال. وكانهم داروا شي حاجه زعما حلوا البيبان، حلوا بيبان ديال شي مشروع ولا ديال شي حاجه اللي غيستافدوا منها الناس. لا، ومساو هزوا رجليهم تما، بدات لهم البنات يهزوا رجليهم تما. سي نورمال غادي تطلع. زوينات. في 2001 لا ماكريل في ابيل ا سون فخير بور جيري لوريونتال. عيطات على خوها باش دارت الريستورون لان السيده داكشي فهمتيني كيطلع داكشي هو اللي خدام زعما بزاف ومعروفين بين المغاربه. جوسكا بريزون ني لو ريستورون ني لو كاباري مون ايتي انديكي بار لي زوتوريتي. يعني لحد الساعه راه كلشي مزيان، يعني عندهم حتى واحد ما سميتو. قالت لك هادي اون ما كونفيسكي مون باسبور. هادي بنت كتعاود وحده من البنات عندها 26 عام مشات لتما من الامور ما كانت مطروده من الامارات. ما نعرفش شنو دارت لهم تما ولا سميتو. ضيرت في الامارات عادوا لي نفس الشكل واهلي الامارات شنو فيها. اضطرات انها تمشي لعند سعاد من مور ما رجعت للدار البيضاء. مشات عند سعاد بين سور هي اللي كتكلف له بالبي، كتشري لهم بي. وملي كيجيو عندها كتحيد لهم الباسبور ويجلسوا يخدموا واحد الشهرين ونص ولا 3 شهور حتى يخلصوا لها البي ويخلصوا الكرا وداكشي اللي غادي فهمتيني. ما عندهمش الحق يخرجوا، كتستعبدهم
عندهم الحق يديروا السبورير تما قراب ولا يمشيو للكافي ديال الشيشه ويجيو فحالهم صافي هادشي اللي كاين. هذيك اكثر من 20 عام تما السيده فهمتيني. Ce samedi dans le cabaret, elles sont une douzaine attraquées سميتو راهم اليوم هاد الليله راه كاين شي 12 وحده جالسين كيقلبوا على الفيكتيم فهمتيني. هي ما هي كتجي معطله كتعاود هاد البنت مازال فهمتيني ما عندهاش ليكسبيريونس بحال الاخرين عندهم تجربه فهمتيني. قالت لك هي اللي خلصت لي البي دافيون كيف قلت لكم كاع وكتاخذ لهم 50%. ها هي avec les autres filles 50% sur la totalité des gains. Je dois aussi payer un loyer. تخلص كراها بوحديه تخلص البي ديالها بوحديه وعاد داكشي اللي كل يعني كل 150 اورو القوه هذيك كتاخذ فيها 75 اورو. انت دوما مسلمين هما المسلمين كيقودوا خوتهم المسلمين ماشي في المغرب حتى خارج المغرب. واش هادشي علاش عاز ديال الناس نهاريك علاش هادشي لان الناس فقرتيهم ما سرقتيش لهم الثروات ديالهم كراهم ديك الساعه اللي بغات تخبر حاجه اخرى. المحنه كتشعتي انت الناس انهم يلتجئوا لديك الطريق. فلا حنا نشوفوا مسؤوليه الدوله اطون سميتو هنا قال لك البروستيسيون بور دو سيدا بيان سور لان تما كاينين واحد العدد ديال الناس اللي كيبغيو يستعملوا لي كوندوم وداك الشيء وما على باليش شكون مريض يمرض عاي. الله راكم كتعرفوا داك سميتو ولا سيما العرب وداك الشيء ما كيبغيوش يستعملوا لي كابوط قليل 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 فهمتيني. سميتو كون جو سيريو زعما كونفيسكي كتحيد لهم الباسبورات كيف قلت لكم. هي مازال السيده البنت سميتها زينب كتعاود فهمتيني. غير لا في هادشي اللي قلت لكم كونفيرونس بلاتي هنا اون فاس ان جروب دو جون ليباني تديرها هي في الاخر ما لقات معاهم تمشي مشات مع واحد الجروب ديال الليبانيين تما سيكون فيه علي حسان 26 و 23 يعني كيمشيو حتى الدراري ديال 23 عام 26 عام تما ولا اللي لاباس عليهم كيمشيو يضربوا الماما اللي ما تقدش تقرب ليه نتايا المغربي فهمتي. حيت انت كتهضر على الحقار لا حقار لا حتى حاجه ما شوف. كاين بالعكس كاين اللي خوها مازال طامع فيها صرت لي الصبر ديالو صرت لي الفلوس قال لي ولا نفضحك قلت له راه صيفط لك 5000 درهم قال لي صاحبي. هذا فيلاج شيعي سميتو هادو جوج الخوت اللي سميتو الشيعيين تما لبنانيين. Si Suad reste une icône dans le monde de la nuit, la maquerelle n'est pas seule sur le marché. راه ما كايناش جاليه بوحدها في المارشي تما عندهم. D'autres bars de la zone, souvent gérés par des femmes, الأكثرية ديال لي بيرات تما دايرينهم العيالات, sont spécialisés dans le trafic et la prostitution. Trafic de drogue, la spécialité ديالهم au تقحبين. صافي. Marocaines, مغربيات. Mais aussi, وكاينين حتى جزائريات وتونسيات, mais aussi algériennes et tunisiennes. Au Tabou Club, rue du 7 décembre, ها عطيك العنوان. ياك on croise également des clients ivoiriens ou des expatriés. يعني كتلقى حتى دي كليون من ليفوار الى هاد كام ولا شي دوك اللي مصدرينهم. Une autre catégorie de prostituées c'est imposé. كاين واحد يعني واحد كاتيجوري اخرى ديال القحاب اللي حتى هي بانت فهمتيني لي ماروكان فريلانس مغربيه فريلانس. هذه ما كتكونش وكاله تابعه سميتهم بيت نوار دي بروكسيني دابيجان ديال القواده ديال ابيجان اللي مكحلينها. يعني المعنى ديال سميتو اللي مكحلينها مزيان هما دوك القحبات اللي هما فريلانس. ما كاينش كيتحاب لي التقحبين فيه الفريلانس كيتحاب ليها اليوتيوب ولا فيديوهات ولا داكشي فهمتي. دونك هذا هو اللي كاين. علاش غيحسدون هاد الناس؟ وي كاينه واحد اللعيبه قبيله على ما يخص الدوله بغيت نقلب لكم عليها. لي كومباني لا كوت ديفوار اوفر ان كادر قال لك هما لا كوت ديفوار كتهدي واحد الكادر يعني ديال التعارف للمغاربه اللي هو فهمتيني. لا لوا القانون ما كيحرمش ما كيجرمش القانون فهمتيني. La loi ivoirienne condamne le proxénétisme le met régolage يعني لا كتحارب يعني التقحبين وفي نفس الوقت يعني كدايره ليه قوانين التقواديت ولكن التقحبين لا فهمتي. دابا القواده محرمينها والدعاره مخلينها
فهمتيني؟ قال لك لا كوبيراسيون التعاون الاقتصادي ما بين المغرب والساحل العاج، اسمع مزيان، هو اللي سهل لو ديبلاسمون، فهمتيني؟ لا ديال لا كومباني ايريان ديال الطيارات، بيسكو فهمتيني كاين كل نهار طياره كتمشي من الدار البيضاء لا كوت ديفوار، طوندي كو لو سور نو 3 موا، والمغاربه كيمكن لهم يجلسوا 3 شهور تما، بمعنى المغرب هو اللي مسهل. يلا خرجوا تقحبوا لا كوت ديفوار، فهمتيني؟ يعني مسهل تمشي بلا فيزا تما. كون il y a des mouvements économiques، قال لك ملي كيكون واحد الحركه اقتصاديه ياك ما بين جوج ديال الدول، راه اوتوماتيكمون غادي تجر معاك دي موفمون ميغراتوار، غادي تجر معاك يعني ليميغراسيون، يعني دي موفمون ميغراتوار، يعني الهجره ياك. بما في ذلك حتى لي بونك ولي زونتربريز اللي انستالا لهم هو محمد السادس تما، لي بروستيتيي اوسي سي ان اليمون انتريزيك دو ليميغراسيون، حتى الدعاره راها طرف من الهجره. indique à Paris le psychologue Hind Maghnoudji, auteur d'une étude، هذا الطبيب راه مشى دار عليهم كاع واحد ليتود دراسه ياك sur la prostitution marocaine، على الدعاره المغربيه. C'est ainsi que Souad fait venir ces Marocains depuis 20 ans. بهذه الطريقه كتجيبهم، يعني سعاد كتجيب دوك البنات تقودهم الاخرين. هنا الدوله مسؤوليه الدوله المغربيه، هو اللي مسهل لهم، هو اللي طارق لهم، هو اللي داير دي زاكور مع لا كوت ديفوار. اللي بغى يمشي تما 3 شهور في الفيزا سير، عاود خرج عاود رجع 3 شهور هكا كيديروا. وراه القوادات تما ايوا حنا راه كنصدروا لهم هالي القحاب اللحوم المغربيه، والعام زين ويقولوا كل شيء زين، والكابرانات راه حاسديننا ما تنساوهاش الخوت. نوريكم واحد المساله مهمه، وهو ها هما التصاور ديالهم. الا درتو شي سعاد في جوجل ايماج راه غادي يخرجوا لكم التصاور ديال دوك البنات تما كيديروا الدعاره. ها هما في البيران جالسين، السوتيانات والسليبات اللي لابسين يعني واحد الحاله كيعيشوا بساكن. ها هما كاين واحد العدد ديال التصاور، ها هما نجبدهم لك. ها هي لاندستري دو سكس لي ماروكان اون لا كوت ابيجان، ها هما كاتبين عليهم كاع، ها هما تصاورهم غادي تلقاوهم الخوت. شوف كاين العريانه كاع راهي هكاك. المهم نحاول نوريكم، نحط لكم شي وحدين باش ما فهمتيني. ها فين جا شنو المغاربه صاحبي، الناس كتمشي للخارج، الناشر المغربي في الخارج عباد الله مازال كتدوي، مازال عندك الفم مازال لهم. ها شوف اخا ابيجان، هادشي السعاد، اجي نشوفوا السعادات فين جات. ها انت اخا اجي تشوف السعاد فين جات. ابيجان هاي هاد البلاصه، انت هنا نورمالمون كلشي عريان، كيمكن لك تهبط وتشوفوا داك الشيء، هنا ما كيخليوكش تهبط وتشوفوا. علاش؟ داير حاجبينه وكانه شي موقع اللي ما باغينش. علاش؟ لان حي راقي هذا عندهم سورمون على ود هادشي اللي فيه، فهمتيني. هذا هو ما كدير على شي سؤال ما كيزيدش ليك، فهمتي. ها كيخليك يركب مضبط. علاش؟ لان الدار مدخلين لنا الفلوس. ومره ما تنساوش اخويا الخميسه وبخروا داك الشيء باش ما. تحياتي لكم والى الفيديو المقبل، شكرا.